كلكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي نحط لكم الفيديو في هاد الساعة حيت كان site مبلوكي، داكشي علاش كان عليه الضغط. donc اخيرا خرجوا les résultats ديال الاختبار الكتابي ديال l'ISPITS. كنتمنى لكم كاملين التوفيق والنجاح. اللي تقبل في اللائحة الرئيسية مبروك، واللي ما تقبلش راه كل ما وقع فيه خير. حاجة اخرى اللي نبغي نقول لكم هو بالنسبة للناس ديال لائحة الانتظار غنهضر عليهم هنايا. donc بالنسبة les résultats ف كتجيو هنا لهاد ال site اللي غنخلي لكم le lien ديالو directement، غتدخلوا عليه، d'accord، و غتجيو لهنا لهاد البلاصة هادي. كاين هنايا كل مدينه، يعني المدينة اللي غتقراو فيها، ماشي مدينة فين دوزتو، المدينة اللي غتقراو فيها هي اللي غتقلبوا فيها على السميات ديالكم. bien sûr كل liste كنلقاو فيها liste principale et liste d'attente. حنا اللي كيهمنا في هادشي هو l'avis، هو البلاغ الوزاري اللي كنشوفوا فيه التفاصيل والمعلومات اللي غنحتاجو، d'accord. غنشوفوا دابا البلاغ الوزاري. alors بالنسبة لهاد l'avis ولا البلاغ ديال الوزارة شنو كاين؟ ان bien sûr اي واحد لقى سميتو، que ce soit في liste principale ولا liste d'attente، راه il est convoqué باش انه يدوز le test d'aptitude، يعني ماشي الشفوي، راه سميتو اختبار الاهليه، test d'aptitude. هاد le test d'aptitude غادي دوزوه ما بين 10 و 13 اكتوبر. bien sûr مازال عاد غيحطوا لكم يعني البلاصة فين بالضبط والنهار فين بالضبط لكل تخصص في كل مدينه، غيحطوا لكم التفاصيل كلها. mais bien sûr الله يرضي عليكم حاولوا ما امكن انكم شوية ديال الصبر. bien sûr كلشي غادي يدوز، mais المدة ديال يعني هاد الاختبار الشفوي غتكون ما بين 10 و 13 في الشهر. كاين اللي غيدوز 10، كاين يدوز 11، كاين 12 وكاين 13. اللي خاصكم توجدوا هي copie légalisée ديال ال bac، copie légalisée ديال relevé de notes ديال ال bac، و la carte nationale bien sûr d'identité électronique خاصها تكون معكم. donc هاد ثلاثة الوثائق هما اللي مطلوبين منكم. اللي حط الباك ديالو فشي بلاصة يخليه في داك البلاصه، c'est pas la peine تسحبوا الباك ديالكم. donc ال bac ديالكم امتى غتسحبوه؟ حتى يبانوا les résultats finaux. donc دابا مطلوب منكم هاد ثلاثة ديال الوثائق. وبالنسبة للاماكن وداكشي كامل فاش يحطوه غادي نخبركم ان شاء الله، d'accord. هادي بالنسبة لهاد النقطة هادي. bien sûr راه liste d'attente و liste principale غيمشيو. الا كانت الامور بحال العام اللي فات، فبالنسبه liste d'attente ف normalement كدوزو حتى نتوما اختبار الاهلية كاملين، كيدوزو الاختبار الاهلية liste principale وحتى liste d'attente. من بعد فاش كيبقاو بلايص خاويين، شي واحد ما جاش ولا ما تسجلش من liste principale ولا ما جاش دوز اختبار الشفوي، حيت الا ما دوزتيش داك اختبار الاهلية كيشطبوا عليك كاع. donc في هاد الحالة هادي، ولا الا كان شي واحد عنده شي اعاقه ولا شي سلوك ماشي هو هذاك وتقصى ولا شي حاجه، ففي هاد الحالات كيدوزو liste d'attente على حساب les places vacantes، على حساب عدد الاماكن vacantes. سمحوا لي على هاد les messages. donc هادشي اللي كاين. اللي نقدر نقول لكم انا هو اي واحد que ce soit في liste principale ولا liste d'attente و intéressé ب l'ISPITS يمشي يدوز اختبار اهليه، كيبقى يعني اخر مرحلة قبل ما دوزو تقراو في l'ISPITS. donc هادشي اللي كاين. المهم donc هادشي اللي كاين. بالنسبة للمدن كما قلت لكم، فاي مدينة كتلقاو فيها بلاصة ديال liste principale و liste d'attente، d'accord. دي كلشي التلاميذ ديالي هاد النهار ما ساليتش من les messages. المهم donc طلع لينا غير la liste، اي liste بغينا نشوفو غير l'exemple par exemple ديال الحسيمه par exemple. donc كنلقاو هنايا l'option تخصص و liste principale، العدد اللي مطلوب، موراه automatiquement كنلقاو liste d'attente بالشكل اللي كنت شرحت لكم وقلت لكم داك النوبة. عاوتاني كنجيو كنلقاو عاوتاني مثلا infirmier en soins d'urgence، عاوتاني liste principale، liste d'attente، وحنا غاديين. donc هادشي بالنسبة لكاع les listes، هادشي اللي كاين. الا بانت شي حاجة راه غادي نخبركم بها. واحد الحاجة بالنسبة للنصائح بالنسبة لاختبار اهليه، غندير ان شاء الله live انستغرام غادي نشرح لكم فيه كلشي، وفي نفس الوقت كاين déjà des vidéos اللي حطاهم هنايا. يكفي انكم تدخلوا السلسلة ديال الاختبار الاهلية ولا السلسلة ديال la préparation هنايا في اليوتيوب، غتلقاو les vidéos اللي غادي يعاونوكم بزاف. bien sûr. الا كفاني الوقت نقدر كاع ندير لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. يلا bon courage، تصبحوا على خير، تهلاو فراسكم والله ييسر لكم الامور ان شاء الله.